سلام البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيانه؟ نهار جديد وفيديو جديد في القناه. اليوم بغيت نشارك معكم واحد الوصفه اللي واعره اللي عنده تاخر في الانجاب. هاد الوصفه راها واعره بزاف، اللي كنت انا كنديرها، اللي كيمشي على الطبيب وما كيكون عنده حتى شي حاجه. هاد الوصفه راها واعره، ودابا بغيت نديرها لصاحبتي، الله يرزقها بالذريه الصالحه، واللي هو محروم الله يرزقو بالذريه الصالحه يا ربي، ويفرحكم في هاد العواشر، ويفرح حتى صاحبتي هي الله يفرحها. المهم هاد الوصفه راها زوينه ونتمنى تجربوها، ولا عجباتكم ديروا لي جيم وتعليق باش نبقى نعطيكم هاد الوصفات. يعني راه مجربين وزوينين، يعني انا كنت كنديرهم ودابا بغيت نشاركها معاكم. تبعوا الفيديو حتى الاخير، راه هاد الوصفه واعره. دابا ندوزو المقادير. عندي قرفه تكون عواد وطحنوه على ليد، عندي حب رشاد، عندي المساخن اللي تاخدوه من هاد العطار وطحنوهم على ايدكم، يعني كيكونوا زوينين حسن ما تاخدوهم مطحونين. وعندي سكينجبير تا هو تكون مطحون على اليد، يعني زوين. داك السكينجبير يكون زوين، وتا مساخن يعني من الاحسن خذوهم زوينين، من الاحسن تاخدوهم من عند شي عطار تكونوا كتعرفوا صافي، وطحنوهم على ايدكم. يعني المساخن مهمين، يعني تكونوا من الاحسن المساخن تكونوا نتوما اللي تاخدوهم وطحنوهم حسن ما تاخدوهم مطحونين، راه كيكونوا زوينين. وعندي نص لتر ديال الحليب كنديرو في كاسرونه، و3 المعالق ديال سكينجبير، و3 المعالق ديال المساخن. مساخر زوينين واعرين المساخن. و3 المعالق ديال حب رشاد، يعني حب رشاد قد ما كثرتو حب رشاد راه مزيان، تقدروا ديروا حتى 4 المعالق ديال حب رشاد. حب رشاد راه واعر بزاف. هاد حب رشاد والمساخن راه كيديروهم حتى المرا النافسه، يعني راه زوينين بزاف. ومعلقه ديال القرفه. هاد الوصفه واعره بزاف، وبغيت نديرها لصاحبتي وبغيت نشاركها معكم. يا ربي ترزقها بالذريه الصالحه يا ربي، واللي هو محروم الله يرزقه بالذريه الصالحه يا ربي في هاد العواشر. نتمنى هاد الوصفه تجربوها، راه زوينه بزاف. يا ربي ترزقكم بالذريه الصالحه يا ربي، وتفرحكم يا ربي في هاد العواشر يا ربي. اللي هو محروم يا ربي ترزقه بالذريه الصالحه يا ربي، يا ربي تفرحكم. صافي بعد ما درت الحليب وحب رشاد والمساخن وسكينجبير وقرفه، صافي درتهم فوق البوطه ونقصت، درت البوطه مهيله صافي، وبقيت على التحريك مزيان. صافي كنخليو واحد 3 دقائق حتى 4، يعني كتشوفوا ديك الغلياجيه وكنطفيو عليها صافي، وكنخليوه يطلق مع بعضيات. هاد المكونات خاصهم يطلقوا مع بعضياتهم. صافي هاد الوصفه ديروها بعد ما تفوتكم الدوره الشهريه، من الاحسن تتفوتكم الدوره الشهريه وتغسلوا منها اش ديروا هاد الوصفه، راها واعره بزاف، ولكن ديروها بعد ما تفوتكم الدوره الشهريه. صافي ديروا هاد الوصفه بعد ما تفوتكم الدوره الشهريه صافي، وكتغسلوا منها صافي. بعد ما ديروا نص لتر الحليب والمساخن وحب رشاد وسكينجبير وقرفه، ديروها بالليل، شربوا كاس في الليل حتى كتبغيو تنعسوا، وما تشربوا لا ما لا والو من وراه.
ومع الصباح عريق كديروا كاس وكتشربوه مدة 10 أيام، كديروا تشربوه بالليل ومع الصباح. والله يرزقكم الذرية الصالحة يا ربي، واللي هو محروم الله يرزقه بالذرية الصالحة والله يفرحكم. راه هاد الوصفة واعرة، نتمنى تجربوها. ولا عجبكم الفيديو ديروا لي جيم وتعليق باش نبقى نعطيكم هاد الوصفات اللي واعرين ومجربين. الله يفرح كل واحد، ونتمنى تبارطاجيو ويا القناة فضلا وليس امرا. بسلامة. هي حياتك وانت لونها بصفاتك، حب غيرك شي حبيته لذاتك، في ضلوعك نبض يوسع لأمنياتك، خلي منها للعطا شي في حياتك. هي حياتك بس لو تشعر بغيرك، يزيد أجرك تحس راحة بضميرك، زيلك رباع عن ظروف إنسان صعبة، والف بسمة ترتسم من طيب خيرك، يزيد أجرك تحس راحة في ضميرك، زيلك رباع عن ظروف إنسان صعبة، والف بسمة ترتسم من طيب خيرك. هي حياتك هي حياتك وانت لونها بصفاتك، هي حياتك وانت لونها بصفاتك، حب غيرك شي حبيته لذاتك، في ضلوعك نبض يوسع لأمنياتك، خلي